السمول ديالها شوف تبارك الله، يعني حتى لما جيت ولدك 16 عام ولا 18 عام راه جبنا فيهم حتى السمول، يعني راه حتى السمول عندي. اي taille غادي تبغيها للوليدات راه كاينه، وحتى لك انت. انا غندوز معكم للكبير دابا. شوف تبارك الله، شوف خدمة واعرة. ها انت حتى هاد one piece حتى هي راه فيها small و medium. هاد الموديل ال gris ديالو وفيه حتى ال bleu rouge الاحمر والخضر. زيد القبيه اللي قلت لكم بوحدها، هاد الخضرة هي نفس الطبعة ديال هذه، غير هي قبيه بوحدها، فيها الاحمر وفيها الخضر وفيها حتى ال noir. زيد دابا شنو غادي نمشيو دابا ان شاء الله ندوزو للكبير. كاتمه كبيرة من سمول حتى ل double XL، وبنفس la qualité ديال الثوب وبنفس الخدمة ونفس كلشي. ها شوف معايا، من سمول حتى ل double XL. هادو بالنسبة لل style simple، حيت في الفيديوهات اللي قبل وريناكم غير ال design مشارجين، يعني كاين الناس اللي كيبغيو يلبسوا simple. هاد الموديل ثم اللوان ديالو، هذا فيه ال bleu roi، فيه هاد اللون، فيه الابيض، فيه الكحل ديالو، شتي ها الابيض ديالو. ندوزو الموديل الاخر عاوتاني، يجي معايا. عندي هاد Under Armour، حتى هي راه simple، فيها غير Under Armour هنا وفي الرجل. ها شوف تبارك الله اللوان ديالها. هاد لاكوس اللي وريتكم قبيلة قلت لكم راه فيها طايات الصغار والكبار، ها اللوان ديالها. يعني غير دابا اليوم يلاه كنستشف في المحل، ان شاء الله فاش غادي نستشفو غادي نحط لكم واحد ال reel اللي فيه كاع الموديلات بالتصوير ديالهم والتدقيق ديال اللوان اللي كاينين. كاين عاوتاني هاد الموديل جوردن، هذا واعر تا شوف. ها هاد الموديل واعر تا هو، اللوان ديالو فيه ال gris، فيه الازرق، وفيه حتى البيج. هاد الموديل اللي لابس انا شوف تبارك الله تا هو كيداير. هذا حتى هو راه موديل جديد يلاه دخلناه. ها هو فيه هاد اللون هذا اللي كحل بالبيض، وفيه ال noir بال beige، وفيه حتى ال gris بال beige ولا ال gris بال noir. ها هو voilà، يعني كل موديل عندي باللوان ديالو les tailles من السمول حتى double XL. الموديل الثاني شوف تبارك الله oversize، هذه خدمة فيها واعرة شاي. يعني شوف جيتي لهذا المحل ما غادي يكون عن يقين بانك ما غاتخرجش خاوي، حيت اللي غتبغيه غادي تلقاه في هذا المحل هذا، كبير صغير لك انت لولدك كلشي. اللوان ديالها فيها ال noir وفيها هذا الكراميل، وكاين هذا الموديل هذا ديال برادا حتى هو واعر. يعني شوف جيتي عندي المحل راه ما غاديش تخرج ما غاتخرجش خاوي، ويكون عن يقين. قبيات oversize عندي فيهم هاد les styles. ها هي عاوتاني تنحلهم présentation غنوريها لكم حتى هي في الفيديو اللي قلت لكم غندير. ها القبيه زيد اشنو اخر فيها حتى ال simple، الناس اللي ما كيبغيوش ال design بحال هكذا مشارجي، كاينه simple لون واحد. اشنو اخر ال survêt، الموديلات اللي قلت لكم دابا ها هما محطوطين هنا في المونطوني. ها الموديلات ديالها ها فين علقتو هما هادو، وكل موديل باللوان ديالو موراها. يعني شوف جيتي لهاد المحل كتلقى اللي بغيتي، سوا ليك انت سوا لولدك سوا لاي واحد. بالنسبة للموقع ديالنا حنا راه كنتواجدوا بقصريه الحفاري درب سلطان الدار البيضاء، وكنديروا la livraison المغرب كامل. عجبك شي موديل حاول تسكريني، لوحوا ليا في النمرة، غادي تهضر معاك البنت تصيفط لها les informations ديالك، نجمع لك la commande ديالك كيف كنجمعوا ال clients ديالنا كاملين بحال هكذا بحال هكذا. هذه غير وحده من بزاف معاهم كاين الروينه. نجمع لك la commande ديالك ونصيفطها لك حتى لباب الدار بحال هكذا، وحتى توصلك عاد باش تخلصك. ما لقيتيش سلعتك هي هذيك ما تاخذهاش، ولا قيستي لولدك كبيرة صغيرة ما عجبكش اللون كان شي change، مرحبا بك والسلام عليكم.